والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمع هذاك القدار ديال بوتفليقه، تيهضر معك واحد المغربي من مدينة مكناس سميتو ظلمات سعيد، فهمتيني يا المشموت؟ انت وداك بان كيمون الله ينعل ديال الارحام دمك، انت وياه الله ينعل ديال الارحام دمكم كاملين. شي ديك الصحراء بغيتي امك انت يا بوتفليقه والصبليون وميريكان، راه مغربية وديما تبقى مغربية يا الكيدار. وحنا دين دمكم الجزائر تنوعدوا ديال امكم بالحرب ان شاء الله. وحنا يا 40 عام ديال الهضرة غادي تسالي وغادي يبدا المعقول مع امكم ان شاء الله. وكنتمناو هذه الرسالة ان شاء الله توصل لسيدنا الله ينصرو، يطلق غير مليون على امكم. حنا كتقولوا 30 مليون وكاينه 30 مليون contrebande ما محسوباش، فهمتيني؟ 30 مليون اخرى ما محسوباش، غنقمروا مع امكم حنا بمليون ان شاء الله. حنا عندنا مليون تتوفى غير بالقصايد وبالتبويقه، فهمتيني؟ نقمروها مع امك ابو تفليقه، فهمتيني؟ حنا ما نتسرطوش لامك، لا انت ولا امريكان ولا السبليون، والله يحرق دين امكم البوليزاريو. وهذا الذكر اللي تيهضر مع امك، فهمتيني ابو تفليقه؟ انا بو 27 عام وفي امقاله، انا كابر الروح دمك بالعرق الصحراء فريبير. انا من قبيل تيت خويا اللي جراو على النصارى. وسيدنا الله يرحم لك الوالدين، طبق معنا الرجولة، هادو راه شمايت غتبقى تسلكها مع دين امهم بالوقفه الاحتجاجية. هادو راه ماشي د الهضرة، هادو راه ديال الرافال. عطينا الكلاس الله يرحم لك الوالدين ويرحم الحسن الثاني ومحمد الخامس، وطلقنا نتفناو مع امهم في ديك الوطا. وحنا تنهيئوا لامكم سما لاذعا وسيفا قاطعا من حيث لا تدرون يا اعداء الله، والايام بيننا والساحه ملقانا. اسمعوا يا الجزائر يا الكيادر، اسمعوا يا ولاد القحاب اللي تتسبوا الله سبحانه وتعالى. حنا امكم المغاربة الرجال، حنا وتيهضر مع دين امكم تكرت البلاد، تيهضر مع دين امكم مغربي وبيه. انا خليني من هاد الوقفة الاحتجاجية، انا تنهضر مع امكم باب الواقع. الواقع شنو هو الواقع؟ وهو نتلاقاو مع امكم في ديك الصحراء. الا سيدنا رضى علينا وقلنا تفناو، الا ما كنتش انا هو الاول ان شاء الله الكلاش سيدنا عدمني في الساحة اليتيم. انا تنعطيها لك، ما عدمتينيش ما نسمحلكش، والله يحرق لامك الوالدين. بان كيمون البي كيمون امريكان يا الكيادر، نتوما امريكان كاملين يا كيادر ديال امكم، هاي القاعدة وحمقات ديال امكم. اما لو كان يطلقنا عليكم الملك حنا راه نمرضو ديال امكم. حنا والله تنمرضو امكم. حنا ماشي شيعه، حنا السنة، حنا السنة، حنا السبوعه ديال الدين، حنا السبوعه اللي ما تداشراش. وهي رسالة اسمها العالم، وتتمنى من العالم يصيفطها للعالم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والله ينصرك سيدنا على هاد القوم الظالمين. والسلام عليكم.